Assalamu alaikum azul fellaoun matahalled. Bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette modeste vidéo. Dites, comme la vidéo a dit khawti, si vous voulez, yani en complément, yani باش نكملوا le processus تاع تلت فيديوهات اللي جازوا من قبل. Donc اللي كنا نهضروا على الغاز دو شيست وسويت كما يقول لكم à l'entrevue تاع البريزيدون تبون مع الصحافه الجزائريه وين الى ابوردي هذا السوجي تاع الغاز الصخري ودرت لكم هذيك ليلوستراسيون تاع لي 3 فيديو سي سوكسان يعني حاجه سامبل. بديت درت جو لي كوبي اون 3 فيديو علاش صادير باش نعاودوا نفهموا لي باز اونتر كيمي تاع الغاز الصخري ومن بعدك وين رانا لا سيتوياسيون تاعنا ولومبلاسمون وحوايج من هذا القبيل. وثالثا يعني لا تروازيام فاز تاع لا فيديو باش نشوفوا وعلاه اونتر كيمي عندنا اون كونترانت فينونسيير والحلول نو سون با سي فاسيل كو سا. سيتادير انايا شخصيا مانيش نبيع لكم اوتوماتيكمون الغاز الصخري بصح فهمت جيساي دابورتي ما كونتريبيسيون باش نقول خاوتي تسمى سو ني با سي فاسيل كو سا يا خاوتي لا ترانزيسيون انرجيتيك ولا لا ترانزيسيون stratégique vers des choix autres. C'est-à-dire تخرج l'étape تاع يعني بلاد عندها مدخول ولا بلاد يعني كما يقول لك انسان رونتي واش معناتها انسان قاعد عنده هكذا مدخول. احنا كما بالنسبه للجزائر احنا يعني البترول اون جينيرال المحروقات جاو شركات عالميه انفيستاو وحنا خدمنا الشركات تاعنا نديرو دي باي نديرو دي باي بور سامبليفي ونجبدوا هذاك البترول ونبيعوه في المزاد العالمي ونبيعوه على شكل غاز يعني اترافير دي بايب. اون دو بايب رايحين لوروب يعني سا فو دير لا رونت هي الانسان اللي ما اونتر كيمي ما يخدمش. سا فو با دير دوك الجيريان ما يخدمش نو لوان دو لا مي الانسان سي صار لها كيما انسان يقدر نعطيك اكزومبل باش تفهموني. ستادير راح باباه وخلالو بزاف دراهم. الانسان هذاك عايش بهذيك التشيبه هذيك ويقول لك انا وعلى نخدم لك كسر راسي. غدوه من غدوه خلصت له هذيك التشيبه ولا صرالو مشكل اوتر كي لوبليج باش يعاود يلقى مدخول اخر اون باراليل باش يمانتيان سون نيفو دو في هذاك الانسان بور لو ميتر او ترافاي الوغ كو والف بوندو عشرات وعشرات السنين ما يخدمش. من غدوه لغدوه تحكم انسان يعني في هاد لا سيتوياسيون هادي تقول له حبيبنا درك هذيك فوق تو تليف à 5 heures du matin تروح تخدم tu fais des journées pleines تاع 9 heures ولا 10 heures ولا 12 heures de travail consécutif. هذاك البنادم يفا افوار دو مال يعني حاجه صعيبه ماهيش سهله. لا كيما يقول لكم لا ميتر او ترافاي انسان اللي ما عندوش لابيتود يخدم ماشي حاجه سهله خاوتنا صعيبه بالبزاف. سي بلو فاسيل اونتر كيمي واحد خدام يهمبر سون بيتي غدوه من غدوه يفتح عليه ربي بطريقه واحده اخرى ينقص الخدمه ولا يحبس كاريمون الخدمه ولا هذيك سي بالك اون فاز بلو فاسيل ا ميتر اون بلاص كو انسان كان ما خدامش تحطو في الخدمه ماهيش سهله. الخدمه عندها كما يقول لكم لو لو تاعها دو سوربريز لو لو دو فاتيك تاعها لو لو دو ديبريم دي فوا الانسان يديبريمي في الخدمه تاعو فيها لو لو دو كما يقول لكم الخدمه امبليك l'interaction مع الناس واحد اخرين يكون عندك معلم يكون عندك دي كونترانت بارابور لا كليونتيل تاعك حوايج من هذا القبيل. ستادير فيها وجع الراس بالبزاف. الخدمه ماهيش سهله خاوتي هي اوبليجي الانسان ماشي اوبليجي. ستادير الانسان لازم له يلقى مصدر عيش entre guillemets le moyen le plus honnête de gagner sa vie c'est le travail entre guillemets. كاين d'autres moyens بصح on va pas débattre c'est pas notre débat اليوم. يعني الخدمه كما يقول لكم عندها فوائد وبصح ماهيش سهله. حنا بور ميتر بلادنا اون مارش سيتادير واش قلت لكم في لي 3 فيديو هذوك سي بور سا كو جانفيت و جانسيست الله يجازيكم ماشي تشوفوا لي بارت 1 ومن بعد تصوتوا لي لا ديرنيير بارتي ولا تبداو بلا ديرنيير بارتي ومن بعد vous prenez à la lettre واش قلت في هذيك لا ديرنيير بارتي باسكو ما سمعتوش لي دو بروميير بارتي اللي فيهم بالك دو لا نيغاسيون ولا فيهم لا يعني جو سوتيان une thèse هكذا في راسي ولا لا في راسي ولا une théorie que j'ai
يعني نطلب منكم شوفوا les 3 vidéos ومن بعد هذيك عطيو jugement. J'ai remarqué que la vidéo الوسطانيه هذيك la deuxième n'a pas été trop regardée. Et pourtant elle est importante dans le processus de compréhension تاع هذا المشكل تاع الغاز السخري كيفاش وين رانا رايحين. Donc je vous invite الله يجازيكم الناس اللي يطيحوا في هذه لا فيديو يعاودوا يديروا marche arrière يشوفوا les 3 vidéos du moins une grande partie si vous le voulez bien sûr et c'est pas une obligation. وصبروا اعطوا لي c'est-à-dire مجال باش نفهمكم à travers ces 3 vidéos. On va vous porter votre jugement personnel ou là votre avis personnel. بالك هذوك les 3 vidéos je suis persuadé يعاونوكم باش تفهموا واحد كما يقول لكم une position. Vous allez vous dire peut-être que حقيقة effectivement هذا البارامتر نسيتو بلادي 2020 عنده الحق. وبالك vous allez vous dire بلادي 2020 ما عندوش الحق ou je suis contre. يعني pour construire un débat ou la construire une idée هكذايا لازم بنادم يسمع de part et d'autre يسمع la vie تاع les autres وبالاخص يولي كما قال لك الاولي الالباب للناس اللي خدمتهم هذا الشيء حبابنا داكور. ما تسمعوش اغوش ا دروات تسمعوا الناس اللي خدمتهم تدير الناس بوحدها انسان اللي خدمته ça veut pas dire معصوم من الخطا و ça veut pas dire يعطيك à 100% la bonne vision parce qu'il a une vision technique de la chose. وهذيك la chose هذيك انت راك تشوف فيها contrainte هو يشوف فيها حاجه بالك سهله بالك simple بالك il va la schématiser rapidement في راسو ويشوف يعني la finalité. انت ما تخدمش هذاك الدومين بالك tu vas te le compliquer plus ويولي يبان لك فيه عوائق تقول خلينا من الغاز الصخري هذايا ما فيهاش وحوايج من هذا القبيل. صدق الانسان يسمع للناس التقنيين اللي خدمتهم محروقات والناس اللي خدمت وعندها كما يقول لكم دي تري بون باس سوليد في الدومين تاع المحروقات اون جينيرال والاكسبلوطاسيون تاع المواد الكيميائيه هذوما في الحفر. سي ان ميتي سبيسيفيك داكور. الفورور ولا الناس اللي تخدم في لا تيت دو بي كلاسيك هادو انترفيان بيان ابري كو لي سبيسياليست la fracturation يجيو ولي سبيسياليست في l'injection de produits chimiques additifs يجيو كيكملوا هذيك الخدمه كي بو دوغي 6 mois elle peut durer عام يروحوا يدوا هذاك الماتيريال ومن بعد هذيك يجيو الناس اللي ceux qui exploitent et gèrent les gisements. D'accord, les de l'eau drainage, c'est ce qu'on appelle le drainage. Donc خاوتي c'est un peu comme هذا السوجي ماشي c'est un peu c'est très compliqué ماشي سهل de le simplifier. Les 3 vidéos, la conclusion c'était quoi? La conclusion finale, la conclusion finale, en ce qui concerne l'Algérie, c'est un territoire immense où il y a un territoire fait Afrique, ou un territoire le monde arabe, c'est-à-dire on est le pays, le monde arabe, l'arabe, أكبر بلاد في العالم العربي وأكبر بلاد في إفريقيا. عندنا des zones في بلادنا لازم الناس تعرف الناس اللي ما راحتش الصحراء ما شافتش ما تقدرش تعرف. عندنا دي زون في بلادنا خاوتي وين مئات ومئات الكيلومترات على غوند يا با ان كي فيف سيتادير تلقاو غير الحنوشه والعقارب والحجر. داكور. عندنا دي زون و يا بوكو دو في. عندنا دي زون وين لاغريكولتور تصلح. عندنا دي زون وين كاين الماء كاين دي بوي connus et utilisés par la population locale c'est-à-dire les autochtones الناس السكان الاصليين في المناطق هذوما. عندنا دي روت دو يعني كوميرسيال وين كانوا لي كارافان يجوزوا وين يعني الناس انتر ولايه يستعملوا هاد لي بيست هذوما والطرق هذه. عندنا دي زون ميليتير عندنا ستادير الصحراء تاعنا شاسعه بالبزاف c'est-à-dire الناس اللي خدمت في السود ils peuvent se rendre compte يعني دي ديستانس la longueur des distances. انا واش قلت انا شخصيا واش قلت الغاز الصخري effectivement fait polémique في اوروبا fait polémique في certains états في الولايات المتحده بالاخص في النورت تاع لي زيتازوني لي فرونتيير يعني بارطاجي مع الكندا من الداكوتا وما يشبه وين الغاز الصخري يعني كما يقول لكم اكسبلواتي ا اوترونس. انا شخصيا جو تروف كو راحوا سيتادير ليكسي هذه عاده امريكيه الامريكاني حاشاكم يعني سيد الدبانه بازوكا. L'américain ne fait pas dans la dentelle. D'accord, l'américain quand il attaque quelque chose ou là il se met à faire quelque chose يمد روحه كاع لي مويان بوسيبل حتى دي فوا وين يروح ليكسي يعني سي اكزاجيري.
J'ai vu شخصيا المناطق هذوما داكوغ المناطق هذوما وكاين ميم مناطق نعرفهم كاين مناطق عندي زملاء واصدقاء خدموا فيهم في الدومين هذا ستادير عندي دي تري تري بون روتور وشخصيا يعني كانسان كما يقول لكم عنده بلوس دو 20 سنه في المحروقات والطاقه والكيمياء والبتروكيمياء يعني جو كوني لو دومين نعرف لو دومين هذايا تري تري بيان تري تري بيان ما نقدرش نقول لكم ما عنديش الحق ندخل لكم في سيغتان ديتاي باسكو سو ني لو مومون ني لوكازيون يعني باش بنادم يهضر عليهم اون اورا لو طون ان شاء الله بلو تار ومن بعد بالك تفهموا علاه بلادي 2020 راهو يدقق على هذه النقطه هذه قلت لكم في الولايات المتحده لي زون كاين دي زون انابيتي وين le gaz de schiste est en cours يعني de drainage راهم يجبدوا لي بوي دي كونتيتي مونسترويوز تاع غاز حتى لدرجه وين الولايات المتحده راهي ولات اكسبورتاتور حتى لدرجه وين الولايات المتحده عاودوا ديماراو دي انستالاسيون تاع بتروكيمياء اللي راهم مغلوقين دوبي 20 ans كانوا دي زوزين مغلوقين كولاو تالمون يعني كيما يقول لكم la production de gaz a augmenté حتى obligé يعاودوا يريابيليت les usines ويعاودوا ديماريهم pour écouler de la pétrochimie derrière c'est-à-dire les résines باش يبيعوا لكم derrière كيما يقول لكم tous les dérivés plastiques اللي يخرجوا من الغاز يعني هاد كيما يقول لكم البتروكيمياء en général عندها quelques bases connues من بينها une des plus grandes bases هي الغاز le gaz naturel. Donc, الولايات المتحدة dans certaines zones le gaz de schiste ne fait pas polémique du tout parce que السكان ما كاش ولي زون هذوك ما كان فيهم لا فلاحة ما فيهم لا فيلا بروكسيميتي ما فيهمش كازيمون نقدر نقول لكم دو فاي فيان ما كاش يعني سيتي دي زون ما كان حتى واحد لي جون اون ايتي اكسبروبريي دوبي تري لونتون ستادير داو دار شكاره دراهم كبار وراحوا بدلوا مناطق دونك ايزون فيدي سيغتان زون كاين سيغتان زون في الامريكان ما يخفاش عليكم كي تشري اون بارسيل دو تيران عندك الدار تاعك الارض هذيك تاعك كونتريرمون على الجيري ولا سكي سباس في اوروبا حنا عندنا في الجزائر ولا في اوروبا تحفر 2 مترات تو سكو تو ديكوفر او دولا دو 2 متر ماشي تاعك تاع الدوله سادي ابارتي ا تو لي الجيريان ميم اذا جاي في الارض تاعك في الامريكان نو في الامريكان tout ce qui est à la verticale de ta terre, c'est-à-dire en hauteur ou là en profondeur, رزقك. هذيك تكون في le cadre تاع le terrain تاعك. Donc كاين quelques particuliers proches des villes, proches de certaines agglomérations, ont été démarchés parce que l'étude, la phase étude de faisabilité, كاين شركات عظمى يعني ils ont كيما يقول لكم prospective كاع les États-Unis. لقاو في هذاك التيران تاع البارتيكولي هذاك الفلاح ولا هذاك الانسان اللي ساكن تما لقاو بوي صحيح تاع غاز دو شيست تاع 10 ans 5 ans 15 ans ديكسبلوطاسيون بوسيبل في الامريكان عندك الحق تروح ديمارشي البارتيكولي هذاك قال حبيبنا عندك منا قال واش قلت ندير بون جو في انستالي ندير لك نحط لك اون انستالاسيون في لي تير تاعك ليه باسكو على بالكم لي تير كي تجي بروبريتير تاعيا في الامريكان تلقى عنده كيلومترات تاع اراضي قال نحط اون انستالاسيون هي واحد العام هذيك الانستالاسيون تحفر تطرطق كاع لا غوش يعني البوز لي بال دو سيمون دو الانستالاسيون يعني اللي تخص لو غاز دو شيست ومن بعد يروح هذاك الماتيريال نديرو غير دي تيت دو بي وندرينيو اسكو سا تو بوز بروبليم ونعطي لك باغ اكزومبل 5 مليون دولار هذاك البارتيكولي معظمهم اكسبتاو كانوا دي بتيت اكسبلوطون اغريكول ولا قال لك انا 5 مليون دولار سا مكوفر حياتي حتى لا retraite ou même mes descendants derrière si la somme هذه bien placée donc الناس باعت بصح هاد الناس اللي باعوا l'exploitation ils sont proches des villes et des commodités c'est-à-dire les microséismes alors comme قلت لكم في les strates inférieures schisteuses c'est une roche un petit peu friable à la base ماهيش roche extrêmement solide c'est une des roches chez الهدايا elle est un petit peu friable comparé à les roches au-dessus ou là en dessous. Donc كي يبداو يطردقوا في لا روش هذيك يطردقوا كاين دي زافيسمون يصراو ومن بعد تصرا دي زوند هذوك باغ يعني كيما يقول لكم لي زوند هذوك تصرا اون بروباغاسيون يقيس لا فيلا كوتي يقيسوا الجيران يديرونجيو جيرانهم سيتادير هذا البروبليم تاع لي ميكروسيزم صرا باسكو الناس باعوا l'autorisation d'exploiter à des compagnies pétrolières
وهذوك الناس عندهم جيران وعندهم دي فيل كوتي دي زيكول يعني دي سونتر فيل عندهم دونك كيما يقول لكم لاغريسيون سونور وفيزوال وتشويه المنظر وكاع اي بروش دي زابيتون سادير الناس تشوف هذوك لي تور دو فوراج تشوف هذاك الدخان طالع تشوف هذيك لا نوريا دو كاميون تشوف هذاك لو ديزاغريمون سونور الحس في الليل ليكليراج هذاك في الليل يعني هذاك لو ديزاغريمون اي بروش دي زابيتون سي كوم سي كو نساو الغاز دو شيست غدوه لي زانستالاسيون تاع حسيم سعود تخيلوا لي زانستالاسيون تاع حسيم سعود ترفدوهم تحطوهم في لا بيريفيري دالجي وهران قسنطينه باتنا مش عارف الجلفه اكوتي دي فيل نضمن لكم باللي لي ريفران الناس سكان تما فون اتر اكزاسبيري ا مومون دوني خاوتي فون اتر اكزاسبيري باسكو سي دي زانستالاسيون اكليري ليل نهار سادير ميم الليل انت تكون اكوتي تكون قدام دي زانستالاسيون دو بتروليير رقاد تقدر تنساه الحس العياط لي كاميون لو بروي تاع لي زونجان يعني سي اون نويزونس ليكسبلوطاسيون بتروليير بنفسها كيلكو سوا باسكو نتوما ما كنتش حنشوفوا واش حيصرا تحت الارض ديجا في السطح عندهم لو ميم دوغري دو نويزونس هذه مفروغ منها داكور خاوتي سو كي سو باس اون با واش يصرا لتحت في الامريكان قلت لكم ان بروبريتير تيريان يحفر 70 كيلومتر على فيرتيكال رزقه ستادير ميم ليطا ما يقدرش يقول واش راك دير عندك الدروا دير واش تعرف في ارضك يحب يدير حفره ويتيستي دي يتيستي دي اكسبلوزيف ولا يدير حفره تاع 1 كيلومتر الله يسهل عليك ما كاينش اللي يهضر معاك في الامريكان كونتريرمون انو الجيري ما عندناش حنا في الجزائر هادو دي لي لوا يعني اللي ورثناهم من عند فرنسا سطحيا بني دارك الله يسهل عليك 2 مترات اونسو 2 متر اونسو تاع ليطا تلقى حاجه تلقى ذهب تلقى بترول ولا ماشي واش تلقى لتحت ليطا ا الدروا دو تيكسبروبريي ويجي ويدي ولا يقول لك تشوبوش هذاك لو تخو حبيبنا وما توجهش داكور صدي واش كاين تحت 2 مترات ماشي رزقك تاع الشعب الجزائري باكمله والدوله هذه النقطه يعني كيفي لا ديفيرونس وعلاه في الامريكان الناس قدرت تروح حتى لابو ستادير فاتوا الحدود حنا ما نقدروش ديجا على باز نديروا هذا لابو هذايا سا مارش دونك قلت لكم وعلاه راني نحكي لكم هذه الحكايه باش تفهموا بور فو سيتوي دونك قلت لكم دي انستالاسيون بتروليير ا كوتي دو ريفرا كارثه في السطح واش تشوف هذيك تشوه المنظر الدخان طالع الريحه حاشاكم الريحه لي زودور يعني نوزيابوند تشم الريحه تاع البترول تشم الريحه تاع ليسونس تشم النفطه تاع يعني كيما يقول لكم اون فونكسيون لا ديريكسيون دو فون دي فوا يكونوا لي نويزونس هذوك ساكسونتو يعني اون انستالاسيون بتروليير سي با انودا حنايا صافي من قبل الاستقلال والبترول عنده دي زوندروا مساكن في الصحراء الناس حاسين مسعود حاسين مليتو عايشين بها لي نويزونس والفو اون كونستروي دي كالكو فيل و كالكو فيلاج او زالونتور والفو هذيك المعيشه بلي نويزونس دوك ما يهضروش اون سكي كونسيرن لي زون حنايا وين كاين الشيست كاين دي زون وين بروش دو فيل دو فيلاج و بروش دو ريفران ستادير قدام السكان وكاين دي زون نضمن لكم باللي ما كان حتى واحد اوتور ما كاش ستادير 300 كيلومتر هكذا اغوش ادروات نور سود ما كان حتى بنادم كاين دي زون وين تشوف 100 كيلومتر هكذا 100 كيلومتر دون لي 4 ديريكسيون ما كان قطره ما تسعاش لتحت ابار اذا هبط دي بروفوندور يعني تاع بالك تاع 10000 متر بالك باش تقدر تلقى لا بروميير ناب داكور كاين ديفيرون تيب دو ناب في اون سكي كونسيرن لي ناب فرياتيك داكور خوتي كاين دي زون في مناطق في الصحراء تاعنا من الناس السود يقدروا يكونفيرميو لكم وين الجمل لو شامو حاشاكم وحاشا قدركم يعني كي يولفوه من صغره باش يمشي في لي روت تاع لي كارافان ويولف طرقان يمشي اون فونكسيون دي بوي على بالو باللي تقول له ايا سي بون دوك يلونسي الشامو يروح هذيك لا ديريكسيون يصبر روحو يقول لك نمشي 24 اور معليش بس على بالي بلي كاين ان بيوب وكاين دي زون حنا في الجزائر لي شامو الجمال لي كارافاني يفيتيوهم باسكو ما كاش الماء كاع نهائيا ما كاش الماء ما كان حتى السورس طلعت ولا حتى بنادم حفر السورس تما ما كاش الماء
يعني الناس السكان الاصليين اللي ساكنين من دوبي قرون وقرون والاف السنين يعرفوا التوارق، من بينهم التوارق، على بالهم اللي ما كاش الماء في هذيك لا زون. دوك حنايا هاد لي زون وين ما كاش حياه اونتر غيمي، باسكو الحياه اكزيستي بارتو بصح اونتر غيمي. pourquoi pas ne pas essayer de faire des puits tests où نشوفوا les capacités réelles تاعنا. اذا شفنا à condition, allez, j'ai énuméré les conditions, comme les conditions la dernière fois. وشنو هما الشروط؟ وشنو هما الشروط؟ c'est-à-dire المنطقة هذيك تكون خالية من السكان. المنطقة هذيك ما يكونش فيها الماء نهائيا، ما كاش الماء، ما كاش بوي يجوا يحفروا. قال حبابنا نصونديو هنايا، كاين دي زيتود سيسميك عندهم الماتيريال، عندهم لو ماتيريال سوناتراك و سارتان سوسيتي اللي دخلنا عندهم الدوزان يقدر يقول لك كاين الماء ولا ما كاش الماء. يديروا ان كادرياج دو زون، يديروا اون كارت. قال هنايا بوسيبل، اسكو كاين دو شيست؟ كاين دو شيست. قال هنا نبداو نسيو، تبعوني نسيو الماء. قلت لكم كاين اون بوسيبيليتي، كاين اون بوسيبيليتي او ديبي نقدروا on achemine le main, une nappe phréatique la plus près, une quantité d'eau donnée, étudiée. Il ne faut pas penser que vous allez vider la nappe phréatique, ce n'est pas possible. Tu manges quelques milliers de mètres cubes par jour, ça c'est pas ça qui va te vider la nappe phréatique. Quand on se dit les puits tests, la phase de comme test et contrôle, on table sur 1 an, 2 ans. قال عام عامين نضربوا في هذيك لا ناب phréatique une quantité donnée اللي يعني متفاهمين معها l'exploitant ليطا باش نسيو لي بوي تاعنا. اذا شفنا سي اكستريمون بروميتور، باللي سي تري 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 بروميتور، c'est-à-dire الجزائر حتربح ملايير الدولارات، ملايير الدولارات، باللي راح تزيد لنا تشيبا كبيره ديغيغ. هذه نوتر كونديسيون اللي حنعاود نولي لكم ليها. بوركوا با اذا شفنا باللي في لي فاز تيست اي كونترول ما فيهاش، يعني المدخول ولا لا كيما يقول لكم لا الجهد المبذول pour gagner 10 دولار لو باريل ديريير ما فيهاش. هذا هو النقطه اللي حاب كيما يقول لكم بلادي 2020 يوصلها لكم. هذا هو الميساج. صار لها كيما شاك بروجي. انت دي فوا tu es enthousiaste pour un projet، تقول هذا البروجي نديرو هذا منا نحسن الحياه تاعي ومنا، ومن بعد كي تلحق لا رياليتي تو تيست وتبدا تسيي تقول ما فيهاش ما نديش. كي صار لها كيما عجباتك دار ولا عجباتك طوموبيل ولا دي فوا تعجبك مانيش عارف انا مرا تروح تخطب ولا تروح تو افونس، كي تلحق تشوف لا فامي تاعها ولا تشوف لونتوراج ولا قال حبيبنا ما نديش، ولا تشوف هذيك طوموبيل تعجبك من اكستيريور اون فوا تي دون tu démarres, tu laisses, mais ça là la même chose. Pourquoi se priver de tester? Pourquoi se priver de passer par une phase de test et de contrôle? هذا النقطة اللي ما فهمتهاش أنايا. هذه النقطة اللي ما فهمتهاش أنايا. في أوروبا لو غاز دو شيست في بوليميك، l'Europe راهي حبابنا، الجزائر ألونغلوب l'Algérie، ألونغلوب لا بلجيك، ألونغلوب ألمانيا كومبلي، وألونغلوب سويسرا كومبلي. وي بارتي من اسبانيا وتو، يعني اون با لو ميم تيريتوار كو هما التيريتوار تاعهم ما تقدرش تمشي في اوروبا اونتر كيمي ابار في لي شين مونتانيوز، ما تقدرش تمشي نضمنها لك 10 كيلومتر بلا ما تشوف ديور ولا سكان ولا اكسبلوطاسيون اغريكول. الارض تاعهم ضيقه جدا. ا تيتر دانفورماسيون و كومباريزون تا من راس تقد فرنسا كومبلي، تا من راس تقد فرنسا كومبلي. تندوف تحط فيها لا بلجيك، تحط فيها لا سويس، تحط فيها لا هولندا لداخل كاع. حبيبي ما بارلو با دو لا دو كيما يقول لكم دو ميم بوتونسييل، يعني كي دو ميم بوتونسييل اون تيرم ديشيل، ماشي كيف كاع، ماشي كيف. لوروب تحفر تبدا تفوري، باسكو كيفاش يديروا هما يحطوا لو بروميي، يحطوا ان بوي يطردقوا لا روش في اون زون، وبعد يديبلاسيو يروحوا يطردقوا في ان بيريمتر، نقولوا زعما 1 كيلومتر كاري، يطردقوا دون بليزيور زوندروا، ومن بعد يحطوا دريناج، يبدوا ديك الماتيريال ويروحوا يقعد لي بومب يخدموا خدمتهم وحدهم. لو كان تبدا تطرطق تمشي سو 1 كيلومتر كاري في هولندا ولا في بلجيكا ولا في فرنسا ولا في سويسرا، نضمن لك باللي لي ميكرو سيزم لي فيلاج اكوتي سمعهم تقيس اوتوماتيكمون اون ناب فرياتيك، باسكو هما لي ناب فرياتيك تاعهم سون تري بروش du sol, c'est-à-dire des fois la nappe phréatique تبدا à 15-20 mètres. تلقاو دي ناب phréatiques عندهم الماء، عندهم une pluviométrie supérieure à la nôtre.
Donc, il y a des paramètres font que le manque de place pour faire une exploitation oui, qui n'est pas visible ou qui n'est pas nuisible, ما عندهمش. Donc, نتايا تقول لي أنا يا خويا نسكن في عندي بيت وكوزينة، عندي وليدي واحد يدير لا باتري، الاخر يفي فيولونسيل، الاخر يفي دو زيلوفون، ما تقدرش تعطي لهم ان اندروا وين يريبيت. ما عندكش. وكاين جارك عنده لي تساع، عنده كراج، عنده بنا يقول لك انا عندي كراج تحت في السوسول، هذاك يعني مي زونفون ولا صحابهم يجوا يفون اون ريبيتيسيون تاع جروب تاع موسيقى ما يديرونجيوكش. هذه هي سي لا ميم شوز، هذه هي يعني سي لا ميم شوز، سي اون كيستيون دو سوبرفيسي. D'accord, de superficie. في الامريكان عندهم دي بلاص وين ما الغاز دو شيست ما ديرونج بيرسون، عندهم دي بلاص وين يديرونج باسكو لي بيتروليي ont été démarchés des particuliers proches des villes ومن حقهم. الامريكان ما تقدرش تمنع عندها لا كونستيتيوشن امريكان تقول لك شاك امريكان عنده اون بارسال دو تيري يدير واش يحب فيها، حب يلونسي منها فوزي كاع. tu fais ce que tu veux. حنا عندنا tu peux pas faire ça، ما تقدرش دير واش تحب. داكور. لو كان جا عندنا لي ميم لوا في الامريكان، بالك يجي بارتيكولي فلاح ماشي في لاغواط يجوا يلقاو الغاز دو شيست يبيع ويطلع لكم لي تور ودز معاهم يقول لك ارضي رزقي. دونك سو ني با لا ميم شوز. لازم بنادم يفهم يعني جوريديكمون ويفهم هاد لا بروبليماتيك تاع لي سباس. ما عندناش لي ميم يعني لا ميم ديمونسيون اون تيرم ديسباس كو اوروبا ولا لا بروكسيميتي كيما في الامريكان. هذا ما كان خبطي. انا واش قلت لكم سيتادير بور ديميستيفيي، هذه يعيطوا لها لا ديميستيفيكاسيون دان سوجي اوسي كومبلكس كو الغاز الصخري. حنايا انا جو تروب شخصيا باللي ماشي تبون هو اللي لازم يهضر على هذا السوجي، لازم يلو سورفول ويقول خاوتي ولا داك لي جورناليست قال لصحبابنا كاين اختصاصيين جزائريين qui sont en train de se pencher sur la question. شوفوا معاهم. on fera dans le futur des conférences de presse de spécialistes اللي عندهم les mots adéquats وعندهم la capacité de vous expliquer et de vous rassurer. انا خاطيني غاز دو شيست، انا اداري ورئيس. شوف وراني درت دي كوميسيون بلو بروشينمون شي راح نهضروا على السوجي. باسطه جوز على حاجه اخرى. هضرنا على المفيد، مستشفيات، طرقان، ما تهضرناش على الطاقه النوويه ولا دخل لنا في المحروقات ولا هاد لي سوجي. هادو عندهم اهلهم كيما الدين باغ اكزومبل، ديننا عنده اهلو. داكور خوتي. دونك انا قلت لكم دونك لا ديميستيفيكاسيون سي لازم لها دو لا كوم. نبداو بان فاز كومونيكاسيون. مور لا فاز كوم درت انا شخصيا 5 شروط avant de passer à la phase ماشي même pas exploitation, c'est-à-dire la phase test et contrôle. كاين 5 شروط. لا ديرنيير فيهم فاز تيست اي كونترول. داكور. قبل ما نبداو يعني premier curseur au vert, deuxième au vert, troisième au vert, quatrième au vert, cinquième au vert باش نبداو l'exploitation. واحد من لي كورسور يشعل عوج حبس كاع قال c'est bon, c'est pas bon, on n'est pas prêt, on arrête. On verra dans quelques années نهار la technologie elle va s'améliorer. D'accord. Donc la phase الاولى وشنو هي؟ قلت لكم un moratoire. Un moratoire, ça veut dire un moratoire. Moratoire, je m'en حبس كلش نتلاقاو كاع نقصر pendant un temps donné. Même هذاك لو طون باسكو هذه لا فاز moratoire هي الصعيبه كاع. لازم الناس يتفاهموا على لي كونديسيون ويتفاهموا على لي زيتاب. واش تلقى فيها؟ هذه تلقى فيها لي ريبريزونطون سيفيل، لي اسوسياسيون، لي اوتوريتي لوكال، لي سبيسياليست لوكو تاع لا فون اي لا فلور، اختصاصيين في الدومين تاع المحروقات، اختصاصيين في الجيولوجيا، اختصاصيين في لي ريسورس هيدريك. يعني كاع الناس هادوما الاختصاصيين كل واحد يجيب الرابور تاعو يروح سور لو تيران يهضر مع الناس يحفروا يجيبوا دي رولفي ويقصروا. قال فوزاب ماشي فوزاب. هذه بروميير فاز. Deuxième, قلت لكم étude de faisabilité. Suite aux conclusions تاع le moratoire, نديرو une étude de faisabilité. C'est-à-dire نجيبو كاع les dossiers, le dossier, le paramètre écologique, le paramètre logistique, transport وصوالح من هذا القبيل كيفاش ننقلوا هذا الغاز هذايا ولا يجوز كيفاش يجوز اسكو يديرونجي ما يديرونجيش الناس. Le paramètre financier, le paramètre, c'est-à-dire نجيبو كاع هاد les paramètres. Tu as les conclusions تاع الناس هذوما et on se fixe une ligne de conduite. قد نخدموا هكذا. هاي النوفيل بروسيدور اللي نخدموا بها. D'accord. La troisième étape, l'étude financière, c'est-à-dire ندرسوا هاد النقطة هنا يجوا les financiers ou les économistes.
يجوا يدرسوا tac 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 شحال les coûts. Après une étude de faisabilité, la partie mécanique, trop l'homme les coûts, la partie logistique, trop l'homme les coûts, la partie opération, trop l'homme les coûts, la partie transport, trop l'homme les coûts. Il réunit ça donc les coûts, tac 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 tac, il donne un bilan financier. Est-ce que au prix actuel ou là au prix en perspective, est-ce que ça vaut le coup de se lancer ou pas? إذا قلت لكم comme tout à l'heure, تربح 5 دولار في لا طن ولا تربح 10 دولار ما فيهاش. نهار اللي تولي تربح 20 25 30 دولار, ah, le curseur numéro 3 de l'étude financière, on le met au vert. B, شروط, c'est-à-dire les conditions d'interview, c'est des conditions drastiques. Et le quatrième, donc un arsenal juridique spécifique, c'est-à-dire هاد الغسخري حاجه جديده. هاد الغسخري تكنولوجيا ماشي جديده, هي قديمه بزاف, عندها واحد 80 90 سنه, mais يعني وين بانت بالبزاف depuis l'avènement يعني aux États-Unis où l'Américain a décidé d'investir en masse le potentiel. Donc un arsenal juridique spécifique pour protéger يعني السكان locaux, protéger le sol algérien ou protéger يعني le bien, la richesse هذه d'éventuels opérateurs qui vont travailler dans ce domaine. Oui, comme ils vont les empêcher ou les sensibiliser ou s'assurer qu'il y a un arsenal juridique qui nous protège contre les abus. Tu te protèges. Pourquoi pas créer un fonds de garantie en cas de pollution? Pourquoi pas l'arsenal juridique il oblige هاد الشركات يدوا ان كوطا تاع خدامين لوكو, باسكو هما يفون سوبير الاولين كيما يقول لكم لي كونسيكونس ولا لي نويزونس. اذا كاين نويزونس او موان راهم عايشين من تما, يقول لك نعيشوا بور 20 ans 30 ans ولا 40 ans. داكوغ, كي ندوزو بهذا الارسونال جوريديك, درنا ارسونال جوريديك صحيح, صاد يدخلوا هنايا. وشكون يدخلوا الاداريين ويدخلوا المحاميين ولي جوريست. Donc, les 5 phases, on fait participer tout le monde. Ou quelle est la dernière phase? Il y a la phase test et contrôle. Il y a vraiment techniques. C'est-à-dire, je connais les géologues, les spécialistes, les ressources hydriques, les spécialistes en transport de l'eau, les spécialistes dans la faune et la flore, ils vont délimiter des zones. Par exemple, la plante elle se renouvelle tous les 300 ans. On a des plantes في الصحراء تاعنا حنايا باش تنوض و se renouvelle وتتجدد وتتكاثر لازم 300 سنه. قال هاد لا زون هذه زون روج, هنا ما ديباسيوش, هنايا ما كاش اللي يخدم هنايا او سان دو بيريمتر اللي نقول لكم عليها. داكور, قال ما تجوزوش منا باسكو كاين دي شامبينيون عندهم دي سونتين داني هنايا. قال ندير لكم حنا هاي الطريق اللي تجوزوا منها. المهم فهمتوني dans l'ensemble. Donc la phase test et contrôle. Phase test et contrôle, on peut l'étaler sur un périmètre donné. وين قلت لكم وين كاع المؤشرات شعلوا au vert, وين ما كاش الماء, pas de nappe phréatique, pas de سكان, pas de nuisance, rien du tout. Rien du tout. هاد les phases هادو كاع وعلاش باش au moins on s'assure à la fin d'une rentabilité, ou on s'assure que la région va bénéficier d'un développement. C'est-à-dire نبيع لكم انا الغاز الصخري à condition, c'est-à-dire avec des conditions drastiques. Ça marche, c'est-à-dire que ça veut dire l'examen. À part de mettre la moyenne, donc tu mets des conditions très strictes. Voilà, tu peux te permettre de mettre des conditions très strictes les acteurs économiques. Parce que Indec, tout simplement, la troisième plus grosse réserve prouvée dans le monde. C'est-à-dire l'idji il-ab في الأرض تاعك في الغاز الصخري وحيربح غرو. دونك tu peux te permettre ترجل وتنفخ صدرك. قال فوالا, قال الامريكان, قال l'Algérie a déclaré une déclaration après كاع les études. قال on déclare l'ouverture, يدير un forum. قال on déclare l'ouverture de يعني de كيما يقول لكم تاع de l'ouverture d'un forum pour mettre en place يعني ou proposer des gros appels d'offres des gisements à gaz de schiste. Le potentiel de hum, c'est sur des décennies. Tarez à très grand rendement ou très faible coût. يجوا يجريو بصح قال حبيبنا
ها هو l'arsenal juridique, c'est-à-dire قبل ما تجي تخدم عندك شروط وقبل ما تجي تخدم نفهموك بلي كاين ان اورغانيزم انديبوندون qui fait le tour des exploitants ويشوف les procédures تاعهم ويطيح عليهم ويفي des contrôles inopinés des puits partout des regards douaniers des carottages يلقاك غلط تخلي الماتيريال تروح وهذوك الملاير اللي حطيتهم في لا كيس هذه دو ديبو دو غارونتي قلع ما تجيش تلعب في الجزائر تاعي قال تقبل تربح ملاير يجوا يسيديو ويفون دوني دي بروسيدور تري تري ستريكت للخدامين تاعهم هذه نضمنها لكم هذه الاندستريال هكذا يخدم كي يكثروا عليه لي كونترانت ويعطوا له دي ميزون دومور قال شوف تغلط لو سيت تاعك يغلق خاطيكم كو الديريكتور هذاك ولا الريسبونسابل ولا الباترون يعطي واحد الشروط للخدامين تاعو قال فوالا كنتو vous injectez du 250 bars قال pour éviter les risques قال هبط شويه هبط de 210 bars كنتو تحطوا طون كونتيتي اسمعوا ما ديرولناش لي ريسك منا on est proche de la rentabilité الله يجازيكم injectez un petit peu moins si diluez plus راكم فاهميني c'est-à-dire كيما يقول لكم انت كي تضغط على يعني لي غران باترون تاع هذه السوسيتي هذوما اوتوماتيكمون الضغط يهبط على الخدام الخدام يخدم وخايف من لا فوت بروفيسيونيل انت تطلق له قال حفر دير واش تحب يولي يرمي لك في اميم لو سول يولي لي بو هذوك يقيسهم لك برا ما يدير لكش باسان ايفينمونسيال حوايج من هذا القبيل هذا ما كان سي انو دو نو بروتيجي سي انو دو نو بروتيجي كوم توت شوز دونك هذه النقطه هذه رانا سيدي حضرنا لا فاز تيست وعطينا لي جيزمون وشنو هي هاد لا كونستركسيون هذيك وشنو هو لو بوت تاعها لو بوت تاعها وشنو هو وزالي مدير باب الواد حضره ولا بلادي 2020 راك واش راك طرش هنايا انا لا فيناليتي تاعها سي كوا سي دو فينونسي sur une dizaine d'années نديرو 2 3 plans صحاح pour financer la transition énergétique pour financer le passage يعني à l'agriculture, ماشي intensif forcément, mais à l'échelle industrielle, مع l'agroéconomie تاعها derrière, ou de passer au développement du tourisme. C'est-à-dire هاد les 3 domaines هما l'objectif in fine تاع الجزائر اللي يخرجونا من الأزمة. Transition énergétique, nous le machins dépendant de pétrole pour produire notre énergie, entre guillemets, c'est-à-dire du moins consommation locale, طاقة شمسية تولي تكفي كاع ما نستعملوش الغاز تاعنا لي 40% اللي نستعملوهم اكطوالمون pour produire notre électricité. Déjà هذه النقطة الثانية الفلاحة والنقطة الثالثة le tourisme. هذوما لي 3 فاكتور. كاين ابخي un autre فاكتور هو exploiter les autres gisements اللي عندنا الفوسفات الأورانيوم حوايج من هذا القبيل هذوما. بصح اللي بروجي حبابنا هذه النقطة اللي ما فهمناهاش والناس ما فهمتهاش حاسبين يقول لك لا لازم نجوزو للسولير لازم نجوزو لازم هذاك لو بلان ديزرتيك مع المانيا نجوزو له تري رابيدمون لازم رابيدمون نجوزو لو توريزم عندنا دو بوتون اون توس داكور كو عندنا دو بوتونسيال اون توس داكور il faut les financer les écoles de formation il faut financer هاد لي بروجي هادوما ديزرتيك vous allez me dire les allemands كانوا حابين يفينونسيوه les allemands voulaient le financer à des conditions وشنو هما لي كونديسيون قال لك اذا نجيبوا حنا كاع الدراهم والتكنولوجيا تعطوا لنا دو فونسيي بيعوا لنا اون غرو sur du très long terme بالك 100 ans 200 ans دي زون من بلادكم اسكو الجزائري يقبل حنا الجزائريين دي فوا صدقوني خوتي يا بالك انا فيديو طولت عليكم دي فوا والله العظيم غير انا كجزائري نحير عندنا سيتادير عندنا واحد التناقض on dit on veut du développement حابين des investissements étrangers autres يجيو les étrangers يديروا عندنا des usines يديروا عندنا des complexes touristiques c'est faisable ce n'est pas que c'est pas faisable بس احنا l'Algérien يحب الديفلوبمون بصح كي تقول له هذاك القاوري راه جاي ولا شركه مرسيدس ولا شركه سيامس جايه دير اوزين عندك هنايا لازم ليتا الجيريان يبيع لها الفونسيي اندستريال احنا ما نبيعوش الفونسيي ما نبيعوش الفونسيي اندستريال كونتريرمون باغ اكزومبل الماروك ولا تونس ولا مصر كاين بلدان يبيعوا الفونسيي ما عندهمش هذا المشكل هذه العقده هذه ما تكزيستيش حنا عندنا بروبليم حنا الجزائريين اسكو تقبل نتايا يجيوك هذا الجماعه تاع بروجي ديزرتيك سيرت ils vont t'alimenter en électricité certes
يجيبوا لك اون تكنولوجي. بصح المشكل نتايا هذاك المورسو تراب، هذاك المورسو تراب اللي راح يولي لوروب ال ديبون دو هذاك المورسو تراب، باسكو دا لونساو البروجي ودخلوا في الشبكه تاع لاليمونطاسيون الكتريك في اوروبا. ما تقدرش تقول له انت 50 سنه من بعد بو حبيبنا تامين، ما كاش تامين، يدخل يجي يدير لك حرب يطرطق لك بلادك، باسكو لا ليسي طومبي سي سونترال ولا ديبوندون بك. كيفاش يعطيك لا ديبوندونس يتولي حاكمو من اللحيه تاعو هكذا وباطل؟ نو، يقول لك نجيب لك تكنولوجيا بصح بيع لي الفونسي اندستريال. هذه النقطه اللي جينات، النقطه اللي جينات في التوريزم في الجزائر ماشي باسكو l'Algérie elle a pas elle-même كي كانوا عندنا الدرهم on a dépensé de l'argent pour développer notre tourisme. ما ديبونسيناش، قاعدين نستناو في لي زاكتور étrangers يجوا. لاكتور étranger يجي يقول لك يا با بروبليم، ندير لك هنايا دي كومبلكس، ندير لك دي بارك داتراكسيون، ندير لك ميم ديزني يجي، ديزني ولا بارك استيريكس ولا اوروبا بارك يجي عندك يدير لك بارك، يا با بروبليم. بصح يقول لك بيع لي الفونسي، بيع لي الارض. اسكو تبيع؟ القانون الجزائري لا تبيع للشركات الخارجيه والاجانب. وعلاه؟ باسكو لو كانوا نبيعوا نصوتيو هذا القانون يجوا الاقدام السود يعاودوا يجودوا اراضيهم. دونك فيه تناقض، فيه تناقض خاطر لازم تفهموا هذا البوان هذا، لازم تفهموا هذا البوان. نصوتيو هذاك القانون اللي يمنع ان نو الجيريان داكير دي بيان ودي تير، يجوا الاقدام السود يقول لك انا جو سوي نو الجيريان وعندي لاكت تاع دادا وخرج الارض تاعي، ويا باكيك تعطي له سيتادير تعطي له الحطبه باش يروح يعطاكيك في لي تو كور داربيتراج. داكور؟ دونك كاين واحد المشكل لازم نفهموه، هذا هو المشكل. هاد لي بروجي تاع توريزم، لي بروجي تاع كيما يقول لكم تاع الفلاحه، عندنا كاع لي بوتونسيال، بصح باش يعني تحققهم دي بروجي كي بران دي ديسيني كيما قلت لكم، لازم دو فينونسمون، لازم دي زيكول سبيسياليزي تشري ماتيريال، دير دي لابوراتوار وتشوف اسكو الارض تاعك تتماشى مع هذه نوفيل تكنولوجي ما تتماشاش، باش تلقى الاسمده نيسيسير لازم لهم شاك تير ولا شاك تيب دو برودوي اغريكول عنده الاسمده تاعو. ماهيش حاجه سهله، لازمك دير قوانين جديده، لازم ريبارتيسيون دي تير تعاود تطول الناس وين بنات في الاراضي الفادحه في لحيه كيما متيجه، لازم تو لي كيما يقول لك تو لي زيكسباتري خرجهم، ولا تو لي يعني تو لي ديجاج من لي تير اغريكول هادو، ما تعاود تردهم للفلاحين. راهي كارثه فيها ملايير وملايير دولارات. منين نجيبوهم على انستون تينا؟ اللي تجيب لي انايا حل يقول لي تجي تحفر مينا تاع اليورانيوم بالامن ولا سيكوريتي اللي تمشي بها، باسكو ليكسبلوطاسيون تاع كيما يقول لكم لو يلو كيك هذاك والاخر منا والتحويل تاعو الباكاجينغ تاعو ني با انودان. لا سونتي هيومان برون كو تخدم ماتيريال، لازمك ماتيريال، لازمك دي فورماسيون، لازم دي فورماتور دي سون دو فورماسيون، لازمك دي بيلتوز و دي كاميون جيغونتيسك، لازم لك لا ميتريس تاع لا كيما يقولوا لها كيفاش يقولها يا ربي تاع لي زيكسبلوزيف في هذا لو تيب دو المهم حاجه صعيبه يعني سهله وصعيبه. الارض الليله سهله لو كان نجيبوا ان اكتور اترونجي يجي يخلص وتعطي له الفونسي تبيع له 100 سنه ولا 200 سنه ولا افي الفونسي، يجي يحط الملايير وتولي غدوه الجزائر تنتج الايرانيوم. بصح يفتح لك ثغره، يفا توفغير اون بريش، الناس واحد اخرين يجوا يريكوبيرو اراضيهم. حنا ما تنساوش عندنا البروبليماتيك هذه. دونك الجزائر قالت لك نو ما نبيعش الفونسي، على بالنا وعلاه، هذه هي لا كوز. بصح ما تبيعش الفونسي، فينونسي توا ميم وفي سو تيب دو بروجي. ما عنديش لي كاباسيتي، باسكو الدراهم كي كانوا عندنا بنينا بهم جامع كبير، بنينا بهم لوطوروت است ويست، وبنينا بهم دي بروجي اللي ما صلحوا الوالو. كاين دي بروجي صلحوا حوايج افيكتيفمون، كاين لما عندهم دي بروجي صلحوا للرشوه و انغيشير هاد لي زوليغارك هادو. هذا ما كان خاوتي كيما لي زوزين هادو المونتاج دو فواتور وصوالح من هذا القبيل. داكور؟ دونك ماشي ساهل. حنا ا كونديسيون قلت لكم الغاز الصخري ليكسبلوطاسيون تاعو ا كونديسيون ا تيرم نو رامين ان بيكول اللي يسمح لنا سور 10 ans دوفرير 3-4 شونتيي يعني بور لا ترانزيسيون بور لابري بترول ا كونديسيون سادير الغاز الصخري اون فا با سيترنيزي فيه. انا يعني في راسي واش قلت on tape dedans واحد 10 سنين si bien sûr ça vaut le coup ou si les 5 conditions sont réunies نديرو نديرو اون كاس سبيسيال لي بروجي ولو ديفلوبمون سادير الديفلوبمون ما بعد البترول ونديرو فيه على راسها الناس نزار. اذا هذاك اسمه بوكوا با
بصح اذا نحلوا الغاز الصخري وي لا سوسيتي دو غارديناج جينيرال فلان، لا سوسيتي دو كاترينغ فلان تفاهمه واحد القاوري هكذا جات سوسيتي تورك ولات تجيب الماكله تما ويدو الملايين، واحد لا سوسيتي تاع لي بوس وليد الكولونيل فلان مع المينيستر سا سي ريان، غير حبسوا قسامها درك. حنا الجزائريين دارين برحمه الوالدين وعايشين بدعوى الخير. بصح سي ريالمون هذا تبون راهو نيتو يعني لو ديفلوبمون، جو دي بيان سي بوركوا با. بصح اذا نيتهم باش يزيدوا يسرقوا بلوس ويزيدوا يزونريشيس اون نوفيل مافيا راح تخرج، لا حبابنا ما كان لا غاز صخري لا غاز بخري، حبس كلش. داكور خوتي، جيسبر كو لا فيديو هذه ايتي كونكليونت. سمحوا لي طولت عليكم بزاف، نيزيتي با افوار لي 3 فيديو اللي جازو قبل من هذه باسكو تفهمكم ديفيرونت زيتاب، وهذا لا ديرنيير فيديو سي ان كومبليمون. حبابنا السلام عليكم و تري بيانتو ان شاء الله.